السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أيها الرائعون، معكم أخوكم محمد من قناة الغربي تك. أتمنى أن تكونوا في أحسن حال. أعلنت شركة فيفو عن أحدث هواتفها فيفو V21. فلطالما اهتمت شركة فيفو بسلسلة الفي، فهي السلسلة الأكثر شهرة والأكثر انتشارا، حيث يأتي هاتف فيفو V21 ليكون بمثابة التطوير للإصدار السابق فيفو V20، حيث يأتي بشاشة اموليد تدعم معدل تحديث 90 هرتز لتضمن لك أفضل أداء ممكن في الاستجابة، بالأخص في الألعاب، مع كاميرات خلفية ثلاثية. تدعم المثبت البصري OIS لتحصل على أفضل أداء ممكن مع مثبت بصري OIS لأول مرة في الكاميرا السيلفي. وإن كنت من عشاق التقنية، فأدعوك أخي الكريم للاشتراك في القناة وتفعيل الجرس وتشجيعنا بالضغط على زر الإعجاب. وعلى بركة الله نبدأ الفيديو. يتوفر هاتف فيفو بأبعاد 159.7 في 73.9 في 7.3 ملم، مع وزن يقدر ب 176 جراما. متانة وجودة الخامات المستخدمة تأتي من الزجاج، مع طبقة لمنع التبصيم على ظهر الهاتف، مع فريم بلاستيكي. وللأسف لا يدعم الهاتف منفذ 3.5 ملم الخاص بسماعات الأذن. الشاشة تأتي من نوع اموليد مع نوتش على هيئة واتر دروب، وتأتي بمساحة 6.44 إنش بجودة فول HD بلس بدقة 2400 في 1080 بكسل، بمعدل كثافة بكسلات 409 بكسل لكل إنش. وتدعم أبعاد العرض بنسبة 20:9 لعرض محتوى أكبر على شاشة الهاتف، بالإضافة لدعمها المعدل التردد الأعلى 90 هرتز لتحصل على أفضل استجابة ممكنة أثناء اللعب أو التنقل بين التطبيقات. ويمكنك التنقل بين 90 هرتز و60 هرتز للحفاظ على معدل استنزاف البطارية ليصمد الهاتف إلى أطول فترة ممكنة من الاستخدام. شكل النوتش بالشاشة ليس الأفضل، ولكن اضطرت فيفو لذلك لتقوم بوضع مثبت بصري والAF في السيلفي لتضمن لك أداء مبهرا. معالج الهاتف يأتي من شركة ميدياتك من نوع ديمونسيتي 800U بتكنولوجيا 7 نانومتر، مع معالج رسومي من نوع ماليجي 57 MC3. هو نفس المعالج المتوفر في هاتف شاومي ريدمي نوت 9T. ويمكن القول أن أداء الهاتف في الألعاب الثقيلة ليس الأفضل، ولكن المعالج المستخدم في هذا الهاتف أقوى بفرق بسيط من سناب دراجون 720G، بالإضافة لواجهة فيفو مع 90 هرتز، فسيضمن لك الهاتف أداء سلسا. ويأتي الهاتف بذاكرة صلبة بسعة 128 جيجا بايت من نوع UFS 2.2 مع ذاكرة عشوائية بسعة 8 جيجا بايت. كما يمكن للسوفتوير استخدام 3 جيجا من مساحة التخزين لإدارة الرام ليكون حجم الرام الكلي 11 جيجا بايت. ويمكن زيادة المساحة التخزينية عن طريق الكارت ميموري حتى سعة 512 جيجا بايت، ويتم وضعها مكان الشريحة الثانية. الكاميرا الأمامية تأتي بدقة 44 ميجا بكسل بفتحة عدسة f2.0 داعمة للمثبت البصري OIS، بالإضافة إلى فلاش ثنائي من نوع ليد فلاش. تدعم الكاميرا الأمامية تصوير الفيديوهات بجودة 4K بمعدل التقاط 30 إطارا في الثانية. الكاميرا الخلفية للهاتف تأتي بارزة قليلا عن ظهر الهاتف، وتأتي بكاميرا ثلاثية، حيث تأتي الكاميرا الأولى بدقة 64 ميجا بكسل بفتحة عدسة f1.8 وهي الكاميرا الأساسية، وتدعم المثبت البصري OIS. أما عن الكاميرا الثانية فتأتي بدقة 8 ميجا بكسل بفتحة عدسة f2.2 وهي الكاميرا الخاصة بالتصوير الواسع. أما عن الكاميرا الثالثة فتأتي بدقة 2 ميجا بكسل بفتحة عدسة f2.4 وهي الكاميرا الخاصة بعمل الماكرو، بالإضافة إلى فلاش أحادي من نوع ليد فلاش. تدعم الكاميرا تصوير الفيديوهات بجودة 4K بمعدل التقاط 30 إطارا في الثانية. كما يدعم تصوير الفيديوهات بجودة الفول HD بدقة 1080 بكسل بمعدل التقاط 30 و60 إطارا في الثانية.
ويأتي الهاتف مع ميكروفون ثانوي لعزل الضوضاء والضجيج، والبلوتوث يأتي بإصدار 5.1. كما يدعم الهاتف معظم المستشعرات الأخرى مثل التسارع والقرب والبوصلة والجيروسكوب الخاص بتشغيل نظارات الواقع الافتراضي. ويأتي مستشعر البصمة أسفل الشاشة. كما يدعم الهاتف خاصية الفيس اي لوك لفتح الهاتف عن طريق الوجه. البطارية تأتي بسعة 4000 ملي أمبير مع دعم الشحن السريع بقوة 33 واط عبر منفذ اليو اس بي النوع الأحدث تايب سي مع دعم خاصية الOTG. يأتي الهاتف بنظام تشغيل أندرويد 11 مع واجهة فيفو الأحدث فونتاتش 11.1، ويتوفر الهاتف باللون الأزرق الغامق وباللون الأزرق الفاتح المتدرج. ما رأيك في هاتف فيفو الجديد؟ شاركنا رأيك في التعليقات. كان هذا كل ما لدي لفيديو اليوم، أتمنى أنكم استفدتم واستمتعتم. شكرا لكم على حسن المتابعة، وأضرب لكم موعدا في فيديو قادم إن شاء الله. دمتم في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.